فنان. شكرا والله فنان. ايوه زي ما سمعت كده بالظبط، تحميص البن فن، وكل واحد ليه ذوقه في التحميص. يعني ممكن نفس الحبايه بس متحمصه بطريقه مختلفه تطلع بطعم تاني خالص. التحميص ببساطه انك تحول الحبايه الخضراء دي اللي طعمها وريحتها مش باينين للحبايه البني دي اللي فيها كل الريحه والنكهه اللي انت بتحبها. التحميص بيكون ليه 3 مراحل اساسيه. اول مرحله فيهم هي المعالجه والتجفيف، ودي بتحصل جوه المزرعه نفسها، واكيد هنعمل عليها فيديو منفصل. تاني مرحله وهي التحميص نفسه، هنا البن بيخش جوه المكنه دي وبتوصل درجه حرارته اثناء التحميص ل 200 درجه مئويه، وبتبتدي تسمع صوت شبه فرقعه الفشار، مزيكا والله. ولو وقفت في المرحله دي بيكون التحميص معاك فاتح، والتحميصه دي بتدي لك نكهات حمضيه وفاكهيه اكتر من التحميصات الثانيه. ولو طولت شويه نبتدي نخش في درجات التحميص الوسط. ايوه بالظبط كده، الوسط بيبقى ليه درجات، في درجه بتبقى مايله للفاتح، ودرجه مايله للغامق، ودرجه بتبقى وسط بالظبط. وحرفيا كل ثانيه هتقعدها اكتر بعد كده هتفرق في طعم البن. علشان كده الشخص اللي بيحمص هو فنان فعلا، لانه قادر ان هو يطلع لك اطعمه مختلفه من نفس حبايه البن. ولو طولت اكتر من كده بتبتدي تخش في درجات التحميص الغامق، ودي بتبقى اقل درجات باين فيها طعم البن ومرارتها بتكون زياده. المرحله الثالثه بقى وهي التبريد، وهنا الحبايه لازم تهدى بسرعه. ليه؟ علشان نوقف التفاعلات اللي جوه ونحافظ على الطعم والزيوت اللي اتكونت، وبتتساب على الاقل اسبوع قبل ما نبتدي نطحن البن، وده هيكون موضوعنا الفيديو اللي جاي. قولوا لي في كومنتس لو عندكم اسئله عن القهوه، وما تنسوش تعملوا لنا فولو عشان تعرفوا معلومات اكتر في الفيديوهات اللي جايه.